سنة 2023 هي سنة عودة السينما من وجهة نظري. من 2019 ما شفناش سنة بالقوة ديت سينمائيا. السنة رجعت لنا فعلا الشغف ان الواحد يتفرج على افلام تكون يعني لمخرجين كبار وافلام فيها فن بجد، عكس السنتين اللي فاتوا اللي كانوا طبعا بسبب تأثير جائحة كورونا. ولكن النهارده جاي لكم بافضل 10 افلام من وجهة نظري، والقائمة ديت للاسف مش هيكون فيها بعض الافلام اللي نزلت في امريكا ولكن لسه ما نزلتش عندنا هنا في مصر والوطن العربي يعني، وهتنزل في بداية 2024. ومن غير كلام كتير يلا بينا نبدأ. وفي المركز العاشر جون ويك شابتر 4. الفصل الرابع من قصة جون ويك وتتبعات العواقب اللي عملتها الشخصية ديت على طوال الأربع أجزاء. بصراحة السلسلة ديت من سلاسل الأكشن القليلة جدا اللي لسه محافظة على مستواها، وما توقعتش ان احنا نشوف سلسلة أكشن تتعمل بأربع أجزاء بكتابة ان العالم الغريب دوت ازاي اتعمل. فبصراحة شابوه جدا للناس اللي اشتغلوا على كتابة العالم ككل، غير طبعا الاكشن اللي كل جزء بيعلي على نفسه. والجزء ده بالذات كان 3 ساعات اكشن ممتاز جدا، اكشن طول الفيلم واكشن كله جديد مبتكر علشان ما تحسش ان انت شفت حاجة قبل كده. بصراحة المخرج عمل كل حاجة علشان يوريك مشاهد الاكشن بطريقة ان انت ما تحسش ان هي مشاهد مكررة خالص، وبتصوير وكادرات كانت مختلفة تماما. وبرضه بنشوف نهاية ارك ويعني نهاية شخصية كانت عظيمة جدا وهي جون ويك. مش هحرق طبعا اي حاجة في الفيديو دوت، ولكن اي حد لسه ما شافش السلسلة ديت انا مش عارف قاعد بتعمل ايه، روح اتفرج عليها. وفي المركز التاسع فيلم ماي ديسمبر. My life would be perfect. A little naive. I am naive. I always have been. والفيلم دوت رغم انه مش جريمه او غموض او حاجه ان هي تخليك تحس بالقلق، ولكن الفيلم فعلا بيخليك حاسس بالقلق طول الفيلم وعدم ارتياح، وتحس ان في حاجه كده هتحصل، مع ان الفيلم طبيعي ما فيهوش اي احداث مثلا اكشن او حاجه ممكن تحصل فجاه. ولكن الفيلم بيعتمد على قصته المعقده جدا. الفيلم بيحكي عن مدرسه بتدخل في علاقه مع طفل عنده 13 سنه وبتتسجن، وبعد ما بتخرج من السجن بتتجوز الولد دوت وبتخلف منه طفلين. وبنشوف بعد فترة طويلة جدا بعد ما الأطفال دول بيكبروا ممثلة بتقرر إن هي هتروح تقعد مع العيلة ديت فترة علشان تتقن الدور، لأن هي هتعمل فيلم يوثق القضية ديت أو القصة الحقيقية ديت. وبنشوف المشاكل اللي ممكن تحصل ما بين الممثلة وإن هي بتتدخل بشكل ممكن يكون مزعج للشخصيات. قصة زي ما انت شايف معقدة جدا، ولكن اتقدمت لنا باسلوب اخراجي كان حلو جدا وخلاك مهتم بالاحداث طول الفيلم. فيلم مدته ساعتين بس يعني، او ساعتين و10 دقايق تقريبا، والفيلم بنشوف فيه اداء عظيم من الممثلتين وخصوصا ناتالي بورتمان اللي اكيد هتترشح لاوسكار على دورها الفيلم دوت. وفي المركز الثامن فيلم ذا هولد اوفرز. Do not cross the Rubicon. The holdovers. الفيلم ده بصراحة أنا مش عارف أوصف حب ليه بكلام خالص. الفيلم دوت يعني فيه كل المشاعر اللي أنت ممكن تكون محتاجها من فيلم. الفيلم هيضحكك والفيلم هيزعلك وهيوريك مشاهد درامية ومشاهد مضحكة. الفيلم بصراحة من الأفلام العائلية الشتوية اللي بتأثر فعلا في الواحد. والفيلم أجواءه وتصويره تحس إن هو قديم، هو فعلا بيحكي في حقبة كانت قديمة شوية. وقصة الفيلم عن مدرس تاريخ بيضطر ان هو يقعد مع طالب مشاغب في مدرسة داخلي، وبنشوف الاتنين ليه كل واحد مضطر ان هو يقعد في مدرسة، وخصوصا ان دي فترة الكريسماس فترة الاجازات كل الناس بتقضي الفترة دي مع عائلتها. ولكن الشخصيتين دول بيقعدوا مع بعض مع جانب برضو من الشخصيات الثانوية اللي كانت حلوة جدا، ولكن الكيمستري بين الشخصيتين الاساسيين كانت جميلة جدا. وبنشوف الشخصيتين دول بيغيروا في بعض حاجات كتيرة جدا طوال رحلة الفيلم اللي بصراحة هتستمتع بيها جدا. فيلم ينفع ان انت تتفرج عليه مع العيلة، هتستمتع بيه جدا. والفيلم ده تتوقع ان هو يكون من الكلاسيكيات في المستقبل. في المركز السابع فيلم بو إذا فريد.
فيلم من بطولة واكين فينيكس اللي بيقدم فيه أداء عظيم جدا لازم يترشح ليه لجائزة الأوسكار في أفضل ممثل. والفيلم من إنتاج شركة A24. شركة A24 في الفترة الأخيرة بتقدم أفلام مميزة جدا بأفكار بره الصندوق وبميزانية قليلة جدا، والفيلم ده هو واحد منهم. الفيلم ما ينفعش لكل الناس لأنه فيلم سريالي عشوائي غريب جدا فيه خيال كتير غير مفسر، وده اللي ممكن يضايق ناس كتير، ولكن الخيال دوت بيساعد في القصة. هو فيلم يعتبر فيلم فانتازي، فيلم خيالي جدا وسريالي مش مناسب للجميع، لكن لو انت بتحب النوع ده من الافلام الفيلم ده هتستمتع بيه جدا. قصة الفيلم عن شخص بيخاف من كل حاجة حرفيا، ودوت اللي بيصعب حياته بشكل كبير جدا في اي حاجة ممكن ان هو يخوض فيها. الفيلم يعني بيحط اسقاطات على حاجات كتيرة جدا، منهم فساد امريكا واستغلال المرأة لشهوات الرجل عشان تتحكم فيه، ودوت كان من اهم حبكات الفيلم. الفيلم رحلة فانتازية 3 ساعات مش هتحس بولا نقطة ملل لو يعني انت بتحب النوع ده من الافلام اللي بتكون غريبة اوفر. وده واكين فينيكس طبعا زي ما قلت من شوية عظيم جدا. في المركز السادس فيلم سبايدر مان اكروس سبايدر فيرس. الفيلم ده هو اكيد افضل فيلم سوبر هيروز نزل في سنة 2023 ومن افضل افلام الكوميك بوك. واصلا الجزء دوت او الجزء اللي قبله اتعمل لهم نوع انيميشن خاص بيهم علشان يعرفوا يعملوا الفيلم دوت. وبعد كده في افلام كتيره جدا قلدت نفس اسلوب الانيميشن. بصراحه شابوه للناس اللي اشتغل على الرسم في الجزئين، والجزء ده بالذات كل فريم يعتبر لوحه فنيه. بصراحه الفيلم بصريا من امتع ما يكون، وبرضه الاداء الصوتي لكل الشخصيات كان جامد جدا. وفي الجزء ده بنشوف الضغوطات بتزيد اكتر على شخصيه مايلز موراليز في حياته، وبنشوفه بيتحط في معضله صعبه جدا من غير حق. لو قلت لك دلوقتي يعني لو خيروك دلوقتي اهم شخص في حياتك يموت ولا الكوكب كله يموت، يعني انت هتختار ايه؟ يعني الموضوع صعب جدا، ودوت اللي احنا بنشوفه في الفيلم دوت. انا مش هحرق حاجه وانا ما حرقتش حاجه، والفيلم دوت فيه ريفرنس كتيره جدا كانت حلوه ونسخ كتيره جدا لسبايدر مان. وفي حقيقي جنون المالتي فيرس مش جنون المالتي فيرس ده خالص. والفيلم بصراحه من اكتر الافلام اللي عجبتني السنه دي، ومنتظر الجزء الثالث بفارغ الصبر. في المركز الخامس فيلم The Wonderful Story of Henry Sugar. His name was Henry Sugar. I think people ought to know a bit about what he has done for the world. الفيلم ده هو اخر فيلم انا شفته في القائمه دي كلها بعد ما سمعت فاروق ومهدي وماهر بيمدحوا في الفيلم جدا، فقررت ان انا اشوفه قبل ما اعمل القائمه دي يعني بساعتين 3 كده. شفت الفيلم بعد كده دخلت على طول حطيته في السكريبت وانا بكتب الفيديو. والفيلم دوت من الافلام المميزه جدا لانه فيلم قصير وفي 40 دقيقه بس، باسلوب ويس اندرسون المجنون. اسلوب ويس اندرسون انا من عشاق الاسلوب بتاعه، رغم ان هو خيب توقعاتي جدا في فيلم استرويد سيتي، ولكن الفيلم ده كان بصراحة لوحة فنية. كل حاجة بتحصل قدامك، تغيير الديكور بتاع المشاهد، الممثلين بيكلموك انت كمشاهد، مش الشخصيات مش بيكلموا بعض، بيكلموك انت. الديكور والمكياج وكل الحاجات دي بتتغير والملابس بتتغير وانت قاعد بتتفرج، وده الممتع اللي بيحسسك ان هو في مسرح. الحوارات ما بتقفش خالص. بقول لك الفيلم مدته 40 دقيقة وقصة جوه قصة جوه قصة جوه قصة. فيلم بصراحة وجبة كانت دسمة جدا، وشابوه للممثلين ان هم قدروا ان هم يطلعوا اللوحة الفنية ديت طبعا بعد اخراج ويس اندرسون العظيم جدا في الفيلم دوت. ومن وجهة نظري ده افضل فيلم لويس اندرسون في مسيرته كلها، لان قصته جميلة جدا ومش لازم احكيها لك لانه فيلم 40 دقيقة تخش تشوفه وتخلص. وقصة الفيلم اصلا لو سمعتها او عرفتها يعني هتحس ان هي ما تنفعش خالص في فيلم قصير، ولكن ويس اندرسون عملها. المركز الرابع الفيلم الفرنسي اناتومي اوف ا فول. I'm innocent, you know that, right? وقصة الفيلم عن اتهام واحدة ست بمقتل جوزها بعد ما بيقع من بلكونتهم، والشاهد الوحيد هو ابنهم الأعمى. والمخرج في الفيلم دوت بيوريك حاجات تثبت ان هي مذنبة وحاجات تثبت ان جوزها انتحر، لان هي المتهمة الوحيدة في القضية ديت. وانت اللي تختار بقى، انت تختار الأدلة اللي تناسبك، هل هي مذنبة ولا هو فعلا
انتحر ولا كانت حادثه ولا ايه الموضوع، شوفوا الفيلم عشان تعرفوا يعني. ولكن الفيلم عظيم جدا حواريا، خصوصا مشاهد المحاكمه. الفيلم برضو تصويره بيحسسك ان هو عمل وثائقي، وبرضو تصوير الفيلم بيحسسك بالقلق والتوتر اللي الشخصيات كلها عايشاه عشان يعرفوا الحقيقه. وفي المركز الثالث الفيلم الكوري باست لايفز. والفيلم دوت من الافلام المؤثره جدا. الفيلم قصته بتحكي عن طفلين كوريين، ولد وبنت، والولد والبنت دول بينشأ ما بينهم علاقه حب وهم صغيرين، ولكن البنت وعيلتها بيهاجروا لامريكا علشان يحسنوا مستواهم المعيشي. والولد والبنت دول بيتقابلوا بعد 20 سنه لمده اسبوع علشان نشوف الاسبوع دوت كميه مشاعر يعني مش قادر اوصفها. تمثيل كان عظيم جدا من البطلين، وحصرة ماذا لو الاحداث كانت حصلت بشكل مختلف وكانت حياتهم كانت هتبقى احسن، وكانوا هيبقوا يقدروا يعني ان هم يكونوا مع بعض. بنشوف كل دوت على مدار الفيلم. الفيلم مدته قصيره ساعتين الا ربع، وريتمه هادي شويه اخراجيا وبصريا. الفيلم كان عظيم جدا، وفعلا صوره بصريه مريحه جدا للعين في الفيلم دوت، وهو المرشح الاقوى ان يكون افضل فيلم اجنبي للسنه ديت في جوائز الاوسكار. المركز الثاني فيلم Killers of the Flower Moon. I ain't got nothing but regret. رائعة مارتن سكورسيزي اللي ما بيخافش من اي حاجة وما بيهموش اي حاجة، وبيعمل لك فيلم حواري في سنة 2023 مدته 3 ساعات ونص وبينزله في السينما. والفيلم من بطولة ليوناردو دي كابريو وروبرت دينيرو وليلي جلادستون اللي قدمت احسن اداء في مسيرتها، والاداء الوحيد اللي انا شفته لها يعني. ولكن هي اقوى اداء في الثلاثي دوت، واللي سرقت الاضواء من باقي الممثلين، وكان اداء عظيم جدا وتوقع ترشح لاوسكار، واحتمال كبير جدا ان هي تكسبها كمان. وقصة الفيلم مأخوذة عن قصة حقيقية وعن الإبادة اللي كانت بتحصل للسكان الأصليين لأمريكا في عشرينات القرن الماضي، وبسبب جشع وطمع الرجل الأبيض. وسكورسيزي بيكمل عرض المساوئ بتاعة المجتمع الأمريكي في أفلامه. والفيلم دوت برضو كان على المستوى البصري عظيم جدا سكورسيزي في المشاهد الإخراجية، وعشان يوريك في الآخر برضو ده مش حرق يعني، ولكن عشان يوريك في الآخر إن القصة حقيقية عملها بشكل كرياتيف جدا. وسكورسيزي بيخرج كأنه لسه عنده حاجة 20 سنة بكل شغف. التمانين العجوز دوت أنا مش عارف هيعمل لنا إيه أكتر من اللي هو بيعمله دوت. ولكن اللي نزل الفيلم من المركز الثاني عندي هو إن الفيلم على مدار ال3 ساعات ونص ما كانش فيه حاجة تويستي، ما كانش فيه حاجة مفاجأة، كأنه بيحكي لك القصة عادي جدا من غير ما يكون فيه شوية خلل ان احنا نعرف حقيقة الخلل دوت في الاخر او كلايماكس في الاخر. هو ده بس اللي خلاه ينزل المركز الثاني، ولكنه يظل فيلم متكامل ومن افضل افلام مارتن سكورسيزي. ورقم 1 وافضل فيلم لسنة 2023 وزي ما انتم متوقعين فيلم اوبنهايمر. بصراحة تجربتي الأولى مع الفيلم دوت في السينما ما كانتش أحسن حاجة. الفيلم في السينما كان زحمة جدا الناس، وانتوا عارفين الناس لما بتحب تخش السينما بيخش عشان يخرجوا، فقاعدين يهزروا طول الفيلم، والفيلم محتاج تركيز جدا. وبرضه أنا كان معايا ناس كتير من صحابي عمالين يرغوا ويهزروا طول الفيلم. والفيلم أصلا بسبب الخطوط الزمنية اللي نولان تلاعب بيها بشكل كويس جدا، وموضوع الأبيض والأسود والألوان اللي كان حلو جدا، ولكن ما فهمتوش غير بعدها. ولكن في الفيلم انت لو رمشت اصلا انت الفيلم كله ضاع منك بسبب التلاعب في الخطوط الزمنيه. وعلشان كده بعد ما اتفرجت على الفيلم المره الثانيه على رواقه، بصراحه ايقنت ان ده افضل فيلم في سنه 2023. الفيلم متكامل من جميع النواحي. الساوند تراك اللي انا حرفيا دايب في الساوند تراك عظيم جدا. تمثيل كان عظيم جدا من روبرت داوني جونيور، كيليان مورفي، ايميلي بلوند ومات ديمون. وخصوصا روبرت داوني جونيور وكيليان مورفي قدموا اداء اسطوري واكيد هيترشحوا للاوسكار. اما بقى الاخراج والتصوير كان عظيم جدا. نولان حط كل طاقته في الفيلم دوت لدرجه انه عمل لك مشهد انفجار نووي بدون سي جي اي. هو طبعا مش انفجار نووي حقيقي، ولكن قدر ان هو يصوره لك يعني هو انفجار حقيقي ولكن مش نووي اكيد. هو قدر يصوره لك بشكل ان انت تحس ان ده انفجار نووي فعلا. ودوت التلاعب بصح بالمخرج ان هو يوريك المشاهد كانها حقيقيه، مش زي حتى اللي بشوفه في افلام اللي بيكون فيها سي جي اي وكمان سيء. وطريقه السرد والتنقل ما بين الخطوط الزمنيه والابيض والاسود والالوان بعد ما هتفهمها هتستمتع جدا بالفيلم دوت، اللي على مدار ال3 ساعات ما حسيتش بملل خالص زي ما كان في ناس كتيره
بتقول الفيلم كان شددني جدا وكنت مستمتع بكل لحظاته. لو ركزت في الحوارات انت هتكون مشدود ومستمتع جدا بالفيلم. وبصراحه انا شايف ان اوبنهايمر هيلم جوائز الاوسكار، يعني لو ما لمهاش اصلا الاوسكار بقى ايه يعني ترمي في الزباله خلاص، وهيلمها تقريبا زي Everywhere Everything All at Once بتاع السنه اللي فاتت. واخيرا الاوسكار هتخضع لكريستوفر نولان. وبس كده، شاركنا بقائمتك لافضل افلام سنه 2023 في كومنتات، وخلينا نكمل النقاش دوت في الكومنتات. وقائمتي لكل الترتيبي لكل الافلام اللي شفتها في سنه 2023 هتلاقيها في ليتر بوكس اللي هسيب لك اللينك في الديسكربشن. وبس كده، لو الحلقه عجبتك ما تنساش لايك وسبسكرايب، والسلام عليكم.